حلو هذا. من الحلو؟ هذا ويخبل، ما يلبس عقال، شايف؟ ابو جواد. يعني زي عقال التردين وصل مش حلو. جواد، لا انت حلو. انت ايش مالك ام جواد فوق قبالي؟ تتغزلين بيه. احسن ما وراك ابو جواد، البنات كل شيء قاعد يصير ورا الوادم، انا قدامك احكي. هذا حب، هاي ميانه، انا وياك ميانه. هاي اذا ميانه انا ارضى عليك. ام جواد، انت لا منك فايده ولا ابنك ذاك جواد. انا ما مني فايده. اي ما منك فايده، انت قاعدة من الصبح لليل على الفيس، وذاك قاعد اقول له جيب لي غاز. هسه خليني اجيب لك غاز ابو جواد، هسه اجيب لك غاز، هسه خليني اجيب لك غاز. يلا. اي انها كلها فاتح فيس وابوك ثابرني في بيره. يلا قوم جيب لنا غاز يمه. هسه يمه قوم جيب لنا غاز. اي هسه يمه هسه. تفضل. اي هسه جاي. هذا موبايل ام جواد، خليه ادخل شنو هذا؟ على الخاص. ابو جواد طيحت لك حظه. طيحت حظه؟ ابو جواد اعطيني الموبايل. ها شنو ذول الحلوين حاطه وينهم؟ ابو جواد قالوا معقلين شنو؟ ابو جواد انا ما تارس عينك ام جواد. لا تتارس ادرس يا ابو جواد بس لا. ام جواد ليش تشخ؟ انا زعلان عليك اصلا. زعلان عليك. ليش حياتي؟ هذا عندك راس السنة وكل شيء ما جبت. ليش ام جواد تعال حياتي تعال. ضحك علي ضحك علي. انا زعلان عليك فهد. تعال ام جواد. زعلان زعلت. لا ام جواد على ما ليش رحت انزع لي عقال وصلت لي داعي. تعال صدق كذي. ابو جواد زعلان. لا تعال حياتي شيعتي تعال. شيعتي ام جواد. هلا رحنا منه ابو جواد. لا ام جواد تروح للصونده وتعال. اذا بحلقة ست الصونده. فيضنا. جيتك انا بساعة يمه. جيتك. جاي. ليش غاز ما ترست يمه؟ هسه ترس هسه. صونده يمه فيضة الشارع روح سيدها مو تنسى. هسه. ايش قاعد تسوي؟ تعال شوف هذا. لما طلع صوت الشاي قبل شوية شفته يخبل. هسه راهو شحكي. شلون؟ يا. ما تعلم ابوك يجي يلبس ستايلات. هسه. مو راح تنه، مو تنسى الصونده. هسه اغسل هسه. هسه اغسل السيارة. هلا ام جواد سقطتي؟ هسه يترسك هسه قبل يروح شنو؟ عيب الموبايل هاي تكنولوجيا جابوها. ابو جواد شنو هذول يخبرون هنا، انت وينك؟ النهار كله عقالك وقاعد يخبر. ام جواد انا ابو جواد شنو انت راس السنة تطلع لي؟ لان النسوان كلهن توسن ومونسني. ام جواد شاور ورقتي اعطيك اياها. ورقتين تعال تريد واحدة ترتب لك بس بورقتين الصالون هاي تاخذ فلوس تاخذ. ومن هناك العشرة ورقتك اياها. ايش قد اخذت من فلوس؟ ليش؟ ما اخذت من فلوس ما موت هون. وش من التصوير وش فضحتينا؟ ابو جواد شنو هي؟ يلا حياتي. لا حياتك لا تسولف. ايش جيتك حياتي. قوم ليش؟ ايش فيك؟ لا خليتي يدرس غاز ولا يسد اللونه، اذا بيك حظ قوم صحيله. تاخر. راح افهمك ابو جواد. هو ميت على هاي جيراننا. ايه. فاطمة. ايه. شوف شو راح اسوي شوف. يلا. هلا ام فاطمة، شلونك يا هاي اليوم جايبه البنات وياك يخبلن. هاي جت ام فاطمة؟ يخبلن من البنات. يا هلا تفضل. هلا ام فاطمة، شلونك يا هاي اليوم جايبه البنات وياك يخبلن. هاي جت ام فاطمة؟ يخبلن من البنات. يا هلا تفضل هلا. هاي ما صحتيلي؟ ايه صحنا لك. تعال وينك؟ اسمع. على وجهك عقلك تبغى.